معكم اليوم غادي نفهموا الميثود ريشيرش جوجل بلاي كيفاش كيخدم، كيفاش كيخدم، كيفاش كي اناليزي لي ديسكريبشن اللي كنكتبوا ليه، كيفاش كي كلاسي لي زابليكاسيون على حساب الديسكريبشن اللي كنكتبوا حنايا. هادشي اللي غادي يخلينا باش نكتبوا واحد الديسكريبشن اللي غادي ترانكا، اللي غادي تعاوننا باش نرانكيو ديريكتومون لابليكاسيون ديالنا. على بركة الله نبداو ديريكتومون في البلان ديالنا. اوكي، هذا هو لو سيت اللي غادي نعتمدو عليه. بالضبط غادي نعتمدو على هاد لابي ديال جوجل، نعتمدو على هاد لابي. سي بون، غندخلو دابا نديرو براتيك، ندخلو ديريكت لجوجل بلاي. سي بون، نختارو اي نيش دابا. شي نيش اوكي، طاحت ليا الله على بالي. اوكي، نختارو الكيورد ديال هيب هوب. سي بون، دابا هادو هما لي زابليكاسيون اللي كاينين في هاد الكيورد. اوكي، ناخدو هاد لابليكاسيون اللي كاينه اللي طالعه، ناخدو مثلا هادي بهادي، هاد لابليكاسيون اللي مرانكيه. سي بون، هي دابا هاد ما قلت لكمش هاد سميتو، هاد الاكستنشن زيدوها راه مهمه، غادي تعاونكم في الاناليز ديالكم في ستور والمسائل. هاد الاكستنشن باك لينكس ماتريكس فور ايس او، المهم راه زوينه هادي، انستاليوها. ممكن تبدلوا اللانجويج، شوفوا لي لونغ الاخرين اللي كاينين في الديسكريبشن، واش داير دي لونغ اخرين تقراو، تحول اللغه، تبدل من بلاد لبلاد باش تشوف واش داير سميتو، واش داير ديسك سميتو، داير تراديكسيون الجيم ديالو. سي بون، ما عليناش. المهم هذاك موضوع اخر، دابا نحاولوا نطرقوا ليه شي مره اخرى. سي بون، دابا حنا المهم عندنا هو هاد لا ديسكريبشن، غادي اناليزيوها. علاش جبنا الموضوع ديال هاد الاكستنشن؟ غتعاوننا باش نشوفوا لي باك لينكس، واش لابليكاسيون معتمده على برا الادس ولا على دايره اللينك ديالها في شي سيت، ولا معتمده على شي سيت ديالها. غنعرفوها من هاد من لي باك لينكس. الا كانوا طالعين بزاف واحد الدرجه خياليه، تعرف بانه ما غاديش تليق هاد الطريقه اللي غادي نوريكم. هما معتمدين على يا اما الادز، يا اما حاطين دي لينك في دي سيت كبار ديالهم. فهمتوا البلان؟ المهم دابا حنا غادي ناخذوا لي زابليكاسيون اللي معتمدين على الديسكريبشن ديالهم، معتمدين على داخل ستور، لاحو لابليكاسيون في ستور ديالهم. سي بون، ملي كيكون واحد الرقم بحال هكا 183، ما معتمداش بزاف على برا، ماشي دي باك لينكس اللي كتار، راه غير قلال. سي بون، غادي نقدروا نعتمدوا على الديسكريبشن. غادي نكوبيوها، غادي نكوليوها هنا في هاد لو سيت. غادي نخليه لكم في سميتو في تحت الفيديو. سي بون، دونك اناليز موتور روبوت باركينغ فيريفاي. سي بون، دابا هكا كيفهم جوجل بلاي ديسكريبشن اللي تكتبها بحال هكا تيفهمها. سي بون، غادي نلقاو هاد لابليكاسيون طالعه في هاد الكيورد. سي بون، الا جينا فيريفينا، دخلنا لجوجل بلاي، دخلنا لجوجل بلاي وطبينا هاد الكيورد هذا، نلقاوها طالعه فيا الاولى. شتي؟ سي بون، ما عليناش، حنا غادي نركزو على الكيورد ديالنا اللي هو هيب هوب وحده. سي بون، غتشوف هاد الكيورد اللي معتمد على الديسكريبشن. سي بون، هنا مهم هاد القضيه حتى هي الجمل اللي مطلعين لابليكاسيون. راه ماشي بالضروره تيكونوا غير دي كيورد. الاغلبيه والثاني اللي كنت كندير
وكنعتمد على لي كيورد صغار فهمتي. نخرجهم من جوجل اناليتيكس ولا اباني، المهم لي سيت ديال دابا نحاولوا نطرقوا لهذا الموضوع في شي فيديو اخر. قلت لك كنعتمدوا على جوج حوايج، لي كيورد صغار وحتى الجمل. سي بون. دابا هاد الجمل اللي ما بين 0 و 25 حتى ل1 مزيانين، نقدروا هاد لابليكاسيون طالعه نقدروا نعتمدوا على هاد الجمل اللي حاطينهم. سي بون. نقدروا نهزوا شي جمل من هنا اللي مزيانين اللي توب ونعتمدوا عليها حنايا في الصياغه ديال الديسكريبشن ديالنا ياك. سي بون. هاد النقطه هادي فهمناها، هاد السانتاكس ما عندنا ما نديرو بها. المهم عندنا كيفاش جوجل بلاي كيفهم الجمل صافي ديريكتومون، كيفاش كيفهم هو الطريقه ديالو باش كيفهم الجمل. المهم ما عليناش، اللي كيهمنا هو الكاتيجوري. هنا غيبان لينا الكاتيجوري اللي طالعه فيه لابليكاسيون اللي بغينا، لابليكاسيون اللي درنا طالع urban and hip hop، طالع في هاد الكاتيجوري. و كونفيدونس ديالو هو 0.85. نقول لكم واحد النقطه، هاد 0.85 مزيانه توب. واحد هو الا طلعت واحد اولا 0.9 يعني هو الاول. الا طلعت 85 مزيانه، تقدر يكون هو الثاني الثالث يعني مزيانه فهمتي. الا كتبتي واحد لا ديسكريبشن ودرتيها هنا واناليزيتيها وطلع ليك واحد الرقم اكثر من 0.8 راه مزيان توب صافي توب فهمتي. طلع ليك قل من 0.5 ممكن تزيد تعدل فيها تطلعها مزيان. باش اون فوا كتبوستي لا ديسكريبشن ديالك كتعاون لابليكاسيون باش تطلع دغيا. سي بون. كتكون تهنيتي من واحد الناحيه اللي ديال جوجل ريسيرش، تهنيتي من واحد الناحيه بعدا كتعاونك بزاف. ممكن دير سيا كومبليت ليست وكتشوف كاع لي كاتيجوري كاملين اللي طالعين اللي طالعه فيهم هذيك لابليكاسيون فهمتي. المهم و لابليكاسيون توب راه هي هذيك اللي لقينا من قبل. المهم ما عليناش. دابا عرفنا دابا درنا لاناليز ديال هادي طالعه، درنا لاناليز ديالها لقيناها طالعه في هاد الكاتيجوري وعندها ترتيب مزيان، ولقينا لي كيورد اللي طالع فيهم الجمل اللي طالع فيهم. سي بون. باش نعرفوا الفرق غادي كما قلنا غادي نختاروا واحد لابليكاسيون اخرى حتى هي في نفس سي بون. وركنا على هادي شوف هاد القضيه الباكلينز اللي قلت في الاول، هاي جاب الله لقيناها في هاد في التيست هذا اللي درنا. شوف 41,000 يعني خونا ما معتمدش على جوجل بلاي باش طلع حتى لهنا، ما معتمدش على الموتور دو ريشيرش، جايب ترافيك من بلاصه اخرى فهمتي. شتي ولا يا اما يا اما عنده دي سيت كبار دور بلا. يعني ما غاديش نعتمدوا على اصلا لي كيورد اللي داير ما داير حتى شي ديسكريبشن بداو، ما معتمد كاع على ديسكريبشن. كون بغى يصرا مزيان غادي يدير لاناليز لابليكاسيون الاولى اللي طالعه، غادي يحاول ياخذ لي كيورد غادي يبوستيهم، غادي يطلع ليه لابليكاسيون مزيان، غادي تزيد تطلع ليه مزيان. ما هو اعتمد على وقيلا عنده شي سيت ولا شي حاجه ما عليناش. المهم هذا حيدوه، هذا سي بون. هذا راه لقيناه جو بونس لقيناه في التحت يعني ما مرانكيش مزيان. نشوفوا شنو هما الاخطاء اللي دار في لا ديسكريبشن ديالو. سي بون. هذه هي ديسكريبشن ديالو. نديرو بحال حنا عندنا واحد لابليكاسيون اللي هي هذه مثلا وكتبنا هاد لا ديسكريبسيون هذه كتبناها في البروي ديالنا، قلنا بان هذه هي الديسكريبشن اللي بغينا نبوستيو صافي. فين
بعدا أول نقطة ماشي هي كتدخل تاناليزي، المهم كتاناليزي لي كيورد، كتشد دوك لي كيورد كتاناليزيهم بوحدهم في جوجل بلانير. المهم هذا فيديو واحد اخر. نيكست ستيب هادشي هي كتسالي الديسكريبشن ديالك صافي، كتساليها وكتبغي تبوستيها باش تبوبلييها، باش تبوبليها في لابليكاسيون، كتشدها كتبوستيها هنا. الا درتي هاد المرحله بوستيتيها هنا يعني بحال بوستيتيها في جوجل بلاي، غتعرف فين الترتيب غادي تحط لك لابليكاسيون ديالك قبل ما تحطها. والمزيان هو غادي تعرف نقاط الضعف اللي عندك. سي بون تسناو شوي. سي بون هو دار لاناليز. الكيورد الاول اللي هو نوتيفيكيشن، ادخل انا ما عرفتش شنو نوتيفيكيشن، لا علاقه ليها مع لا علاقه لها مع الكيورد الاصلي. داير راب سونغ. الا جينا هاد راب سونغ دخلنا نشوفو واش نيت طالع في هذاك لو كيورد. ها هو سي بون. هو ما معتمدش على الكيورد ديال هيب هوب، هو غادي يطلع في الراب سونغ. راب سونغ هو فاش غيطلع فين كتحط ديسكريبشن ديالك كتعرف فينا كيورد غادي يطلع. سي بون هو طلعت ليه هنا. سي بون طلعت ليه هنا. راه نعاود نكملو الاناليز ديالنا. الا كنتي نتا قديتي هاد لا ديسكريبشن غتعرف فين غطلع ديك لابليكاسيون ديالك. سي بون دابا غادي نجيو نشوفو الجمل. شو الجمل اللي داير؟ هادو هما الجمل اللي معتمد عليهم. بغيتي تنافسو غادي تحاول تشوف هاد وهو اصلا ما طلعش. المهم الا بغى هذا يزيد يترانكا في الكيورد ديال هيب هوب، خاصو يرجع لابليكاسيون اللي درنا ليها تيست قبل وياخد الجمل اللي معتمده عليها هي ويحاول يديرهم في ديسكريبشن ويشد الديسكريبشن اللي بغا تخرج ليه ويحطها يدير لها لاناليز باش يشوف ويشوف كي غادي السكور ديال دوك الجمل اللي دار، واش داكشي هو هذاك. فهمتي؟ سي بون. الا لقى بزاف ما بين 0.25 حتى لواحد جمل بزاف بحال هكاك راه مزيان لي كيورد الجمل اللي دار مزيانين مفهومين لجوجل، مزيانين غيعاونوه. غنمشيو ديريكت للكاتيجوري. شوف في الكاتيجوري طالع في اوربان اند هيب هوب، طالع في الكاتيجوري ديال الهيب هوب. كي اش قلنا ما وصلش، ما فيهش 0.8، يعني باقي عنده فين يخدم مزيان. الا حطيتي واحد الديسكريبشن ديالك وعطاتك 0.7 مثلا 0.76 راه باقي عندك فين تخدم. واصلا هو ما اعتمدش على الكيورد الرئيسي اللي هو هيب هوب، مازال خصو يدخل الكيورد اصلا ما دخلوش هو. واخا شوفوا هنا هذا كي داير هذا ما مدخلوش هو اصلا. طالع هو في هاد المزيان اللي طالع. الا كان بغى يطلع في هاد الكيورد راه غادي مزيان، ولكن راه باقي عنده فين يزيد يطور. بغى يشد هاد مثلا هاد لابليكاسيون اللي طالعه في الطوب في هاد الكيورد اللي بغى يخدم عليه، هو غيشدها غيحلها غيكوبي ديسكريبسيون اللي دايره هي غيكوبيها ديال الطرق. غنشوف بعدا اولا نشوف الباك لينكس ما معتمدش على الباك لينكس، عنده باك لينكس واحد حطو في شي سيت ولا شي لعبه. المهم ما معتمدش هو على الباك لينكس. ساهل هاد النيش دغيا يفوتو طق غادي يولي هو الاول، ما غاديش يبقى هو السادس. دغيا وصل هنا هو الاول. خاصو غنشوفو غادي يشد هداك المنافس ديالو اللي هو الاول غيدير ليه الطرق غيبوستي هادشي هنا غيدير ليه اناليز. سي بون طرق.
المنافس ديالو اصلا حتى هو ما معتا ماشي هذاك هو الكيورد الرئيسي ديالو، هو طالع فيه بوب راب، هذا هو الكيورد اللي طالع فيه داك المنافس ديالو. يعني المنافس ديالو ها شتي هذاك هي كيورد رئيسي، منافسو هو في كيورد رئيسي، يعني دغيا يقد هو يرد هذاك الكيورد هو الرئيسي اللي هو ويطلع دغيا غادي يطلع. غادي شوف هاد الجمل هو اللي داير هو يحاول يدخلهم عنده، غيدخل الكاتيجوري حتى هو. شوف البلان اللي قلنا urbain and hip hop شحال الترتيب ديالو 0.95 فايت 0.8، يعني راه غتلقى هو الاول ولا هو الثاني. الا كان 0.95 يعني هو الاول، واحد هو اقصى حاجه، واحد راه هو الاول، 0.95 هو الاول، سي بون هو الاول في هاد الكاتيجوري، في هاد الكاتيجوري. يعني هو ماشي هذاك هو الكيورد الرئيسي ديالو، يعني ممكن يطلع، ممكن دغيا طق ياخذ لي كيورد رئيسيين هنا، يحاول يستعملهم هو، ويعاود ياناليزي الديسكريبسيون اللي غادي تخرج ليه، يعاود يدخلها وياناليزيها، يشوف شنو هو الشونجمون اللي وقع، واش تزاد لقدام ولا ما زادش. الا كان مثلا هنا تيبان لي هذا الا اعتمد على الكيورد راه غادي يفوتو، حيت اصلا هذاك اللي طالع هو الاول، ماشي الكيورد الرئيسي ديالو هو هذا، ماشي كيورد رئيسي طالع في واحد الكيورد واحد اخر هو الاول، وطالع هذا هو الاول حيت ما كايناش منافسه بزاف في هاد الكيورد. فهمتي؟ هذا كنظن فهمتو البلان. صافي هادشي اللي كاين. ها ندخل لشي حاجه اخرى مثلا. البلان ساهل، هادشي باش يخدمو الشركات الكبار، هذا هو البلان باش يخدمو باش شوف زيرو باكلينكس خونا ما دايرش لي باكلينكس، غتحاول غادي تشد هادشي. هاد خونا اصلا ما طالعش، غتلقاه نازل، تلقى الدونسيتي ديالو هابطة وداكشي. المهم مهادشي نعتمدو عليه. المهم فهمتو ولا؟ غتشد الكيورد اللي بغيت تخدم عليه، النيش اللي بغيت تخدم عليه، غتشد الاول فيه، غتحاول تاناليزي الديسكريبشن ديالو، تشوف علاش معتمد، فين هو طالع. الا قدرتي تنافسو، الا ما بانلكش صعيب بزاف في هذاك الكيورد وقدرتي تنافسو فيه، مثلا لقيتي هو عنده دي زيرور، داير دي زيرور مثلا ما طالعش مزيان في هذاك الكيورد الرئيسي، راه تقدر تنافسو. بان ليك هو باكلينكسي مزيان، داير الادس مزيان، والكيورد الرئيسي ديالو هو نيت الرئيسي ديالك اللي بغيت تخدم، حاول تقلب على كيورد واحد اخر اللي يكون هو الكيورد الرئيسي ديالك باش تطلع في كاتيجوري واحد اخر يفوتو، عطيه ابتسامه وتطلع انت في بلاصه اخرى. طول البلان الانسان يخدم ذكي وغادي يلقى النجاح. هادشي اللي كاين، داكشي غيدوز داز خفيف ظريف، ونتلاقاو في شي حلقه واحده اخرى ان شاء الله. وكاينين بزاف البلانات ما يتشرحوا. هادشي اللي كاين، غنحاولوا نشوفوا كيفاش تلقى لي كيورد. دابا حنا ما قلت لكمش كيفاش غادي تلقاو لي كيورد، قلت لكم كيفاش جوجل كيفكر. جوجل ماشي جوجل ريسيرش بالضبط، تطابي واحد الكيورد كيفاش لابليكاسيون ديالك كيرتبها في هذاك الكيورد. فهمتي؟ ان شاء الله من بعد غادي نشوفوا كيفاش غادي تلقى لي كيورد اللي غادي تخدم عليهم وتحاول. المهم هادشي خليهم بعد ان شاء الله، وغادي ندوزو نقطه بنقطه. والسلام عليكم.